بون معكم شيماء الزماري. جو سوي ماناجر سينيور مع لا سوسيتي فوريفر. الحمد لله اكسبيريونس دو 8 ans. بون ما غندخلش بزاف في الاكسبيريونس ديالي باسكو ان شاء الله غادي تحاولوا غادي نسمعوها ان شاء الله في الاخير. الوغ اليوم انا سعيده بزاف لانني غنكون غنشط هذه الامسيه رفقه واحد المجموعه من القاده اللي انا فخوره بهم، واكيد حتى نتوما ان شاء الله غادي تكونوا فخورين بهم ملي غتسمعوهم اليوم. من بين هاد الناس هادو واحد السيد اللي هو الصراحه هو الابلاين ديالي، وكان عنده الفضل الحمد لله انني وصلت لهذا الشيء اللي انا فيه دابا، وانني دابا اكثر من 8 سنين وانا في هذا الاكتيفيتي. بون ما غنطولش بزاف. بغيكم اول حاجه انكم ديروها بيان سور طونكو انكم اليوم حاضرين معنا، الا وانتم بغيتوا تعرفوا على هذا البروجي هذا. داكوغ. الوغ حاولوا انكم تركزوا مزيان، حاولوا انكم تستافدوا بطبيعه الحال، لان غيكونوا عندنا دي زيكسبيريونس، غيكون عندنا واحد الساعه تقريبا 45 دقيقه حتى 30 دقيقه. بون ما بين 30 حتى ل 45. الوغ نركزوا مزيان وان شاء الله غنتوكلوا على الله. فلك الكلمه سي امين اللويزي، تبارك الله عليك. شكرا جزيلا اختي شيماء، تبارك الله عليك. اولا السلام عليكم الحضور الكريم، فرحان بزاف بتواجدي معكم في هذه لا بريزونطاسيون اللي ان شاء الله كما قالت مادموزيل شيماء ما غاديش تكون طويله بزاف. سي فري غادي تكون قصيره في المده، ولكن في الكونتوني والابعاد ديال هذا البيزنس اللي غادي نقدموا لكم واحد الابعاد اللي كبيره بزاف. فريمون هاد لوبورتونيتي تقدر تبدل لكم حياتكم كما بدلات حياه ديال الالاف ديال الاشخاص، اذا لم نقل الملايين عبر العالم. هذه المقاوله اللي كتوصف على انها اجمل مقاوله في العالم. شكون اللي سماها اجمل مقاول في العالم؟ سي لو نمبر 1 رقم واحد في هذه الشركه ستان المون. بدا في هذه لا سوسيتي عنده دابا شي 25 ودار واحد الكتاب اللي فيه السيره الذاتيه ديالو، والسيره الذاتيه ديالو سماها لا بلو بيل افير دي موند، يعني كيهضر على هذه المقاوله وكيفتخر بها. وان شاء الله جميع في هذا العرض التفصيلي غادي نكتشفوا علاش فريمون هذاك السيد الالماني سماها اجمل مقاوله في العالم. وفريمون في الاخر ديال لا بريزونطاسيون غادي نتاكدوا كاملين على انها تستحق هذا اللقب. ملي كنهضروا على فوغيفر ليفين برودكتس نهضروا على الابعاد وعلاش اسست هذه الشركه وعلاش اسسها الفونداتور ديالها. دونك الفونداتور ديالها هو ريكسمون، هو السيد اللي في الصوره اسس هذه المقاوله العملاقه العالميه بواحد الهدف اللي هو نوبل، هدف اللي هو نبيل، سيكو يمكن دي جون اشخاص انهم يحققوا لا فورتون، يحققوا الثراء. اي شخص يقدر يحقق الثراء. هادشي اللي كيميز البيزنس ديالنا، وهادشي اللي غادي نشوفوا ان شاء الله وحنا كنبريزونطيو هذا العرض ديالنا. بطبيعه الحال الثراء، ولكن الحفاظ على واحد المجموعه ديال القيم والمبادئ. ملي كنقولوا الثراء يعني غالبا ما كنمشيو الجانب المادي، ولكن الثراء اي يعني كيعني واحد المجموعه ديال النقط، مجموعه ديال الحاجات اللي مودرن بالحياه ديالنا اليوميه، حياتنا الشخصيه. يقدر يكون هذا الثراء يعني ابار الجانب المادي، ربما ثراء مع علاقاتي، ثراء في الصحه ديالك، واحد المجموعه ديال الامور. وهذا الشيء النقطه الاولى او المحور الاول ديال لا بريزونطاسيون ديالنا غادي نهضروا على الاولويات اللي عند كل واحد فينا في حياته. ملي كنقولوا اولويات يعني شنو من الامور اللي كيطمح اي شخص فينا انهم يحققهم. كاين بزاف ديال الاشخاص كيطمحوا يحققوا هذه الاولويات اللي غادي نهضر عليهم كاملين، وكاين اللي كيختار غير البعض كيركز غير على واحد الجانب. ولكن هذا لو سيبور ديالنا اللي هو فوغيفر ليفين برودكت كما غادي نكتشفوا فريمون كيمكنك انك تحقق كيف ما كانوا كيف ما اختلفوا هاد لي زوبجيكتيف والتطلعات ديالك. ملي كنقولوا التطلعات كنقولوا سفريات عالميه وتحققها مع هذا سيبور. التنميه الذاتيه يعني تولي عندك شخصيه اقوى في التواصل، في العلاقات، مجموعه ديال الامور. مساعده الاخرين، تكون عندك صحه جيده كما قلت قبيله، تحقق واحد الحريه ماليه، ويكون عندك واحد التقاعد مريح وحريه الوقت. دونك هادو كلهم كما قلت اغلبيه الناس عندهم هاد الاهداف او اولويات في الحياه وكيسعوا انهم يحققوها. غراس هاد لو سيبور اللي هو فوغيفر ليفين برودكت نقدروا فريمون ما نحققوش غير واحد، ما نحققوا الاهداف كامله. دونك خليكم معايا حتى الاخر ديال هاد لا بريزونطاسيون وغادي نكتشفوا في الجميع اننا فريمون غراس هاد لو سيبور نقدروا نحققوا لي زوبجيكتيف. وسيرتو ان هاد لا بريزونطاسيون ديالنا اليوم غادي نشوفوا تجارب، غادي نشوفوا نماذج اللي حيه ديال الاشخاص اللي فريمون غراس هاد لو سيبور قدروا يحققوا لي زوبجيكتيف ديالهم. من هاد الاشخاص مقدمه هاد العرض امين اللويزي اللي عنده دابا 10 زون في هاد لاكتيفيتي فوغيفر، وغراس هاد لو سيبور فريمون حياتي تبدلات من ان سالاري في القطاع الخاص، سالاري عادي وصاحب مشروع صغير اللي هو الفاج طوموبيل، المقاول الحر كيتمتع بالحريه ديال الوقت والحريه ديال يعني النعمه ديال الصحه الحمد لله،
وكذلك الحريه الماليه. الوغ ملي كنهضروا على فوغيفر مي ضروري نهضروا على لي زافونتاج والقوه ديال هاد الشركه هادي. شنو هي هاد الشركه؟ الوغ فوغيفر لين برودكت بزاف كيعرفوها، ولكن قليل اللي عنده معلومات صحيحه على هاد الشركه. دونك فوغيفر ليفين برودكت المقر الرئيسي ديالها كان في الولايات المتحده الامريكيه، وشركه حاليا عندها 43 سنه في الوجود، حقاش التاسيس ديالها كان في 1973. سي فري بدات في لي زيتازوني في امريكان في الولايات المتحده الامريكيه، ولكن عرفت واحد الانتشار اللي هو عالمي. حاليا كتواجد شركه اكثر من 160 دوله، يعني شركه عالميه، وعندها اكثر من 10 ديال المليون ديال لي بارتنير، يعني ديال الشركاء في العالم، من بينهم حنا الناس. الوغ هاد الشركه العالميه فوغيفر ليفين برودكت كدير ان شيفر دافير اللي هو جد محترم، اللي هو كبير بزاف، اللي كيديباسي 3 ديال المليار ديال الدولار في السنه. وهذا لو شيفر دافير ما كيجيش من فراغ، ولا القوه ديال الشركه ديال فوغيفر ما كتجيش من فراغ، حقاش هاد الشركه ما عندها واحد الوضع مالي، ما عندهاش ديك كريدي، يعني واحد لا سيتوياسيون فينانسيير ستابل، ما عندهاش ديك كريدي. حتى شي ايطابليسمون، حتى شي مؤسسه ماليه ولا بنكيه ولا شي دوله ما كتسالها حتى شي حاجه. وبالتالي هذا كيشكل من ابرز نقاط القوه ديال هذه الشركه هذه، بالاضافه لنقاط كبيره اللي غادي نشوفوها في هذا العرض هذا ان شاء الله. على المستوى المغربي فوغيفر بدات الخدمه فيها في المغرب في 2006، ولكن لو سياج تاسس اوفيسيالمون في 2007. المقر الرئيسي ديالها كاين في الرباط حدا ميغا مول في طريق زعير، واحد لو سياج اللي فريمون على اوتور، ان سياج اللي هو بريستيجيو، ان اندروا اللي ماشي اي سوسيتي تقدر تحل لو سياج ديالها فيه. فريمون اوني فيير ان عندنا واحد ديك لو سياج في ديك لوندروا. وفريمون اللي كيعجبني في هذا لو سياج بزاف سي كو باش كدوز منه كيبان لك لي زافيش ديال فوغيفر، وكاينه واحد غران ايكران، واحد الشاشه كبيره كيبان فيها دي فيديو ديالنا من النيت، ديال هاد المقاولين اللي حققوا انجازات اللي دازو سور سان. فريمون واحد لا فيرتي اللي هي كبيره بزاف. الوغ فوغيفر سي فري ماشي غير اجي ودير لو سياج ديالك في العاصمه ديال الدوله وفي ديك البلاصه، ماشي غير اجي وتكون عندك هاد لونسيانتي، هاد التاريخ كامل وهاد النجاحات كامله. مي ضروري خصك يكون عندك واحد النظام اللي هو قانوني. النظام القانوني هو اللي كيعكس الاستمراريه والقوه ديال الشركه. ملي كنهضروا على النظام القانوني كنهضروا على الانتماء الى الفيدراليات او الى الجمعيات اللي كينظموا هذا الميتي ديالنا، اللي غادي نشرحوا لكم ان شاء الله واحد شويه. دونك هذا الميتي اللي هي البيع المباشر او التسويق العلاقاتي، واحد الميتي اللي هي حديثه. وباش الشركه نعرفوا انها كدير هذا النظام وما كديرش الانظمه اللي هي مشابهه ولكن غير قانونيه، يعني فيها تدليس وواحد مجموعه الامور، خصها تكون هذه الشركه عضو اما في المستوى الاوروبي في لا فيدراسيون دو لافونديات، او لا في الدايركت سيلين اسوسيشن على المستوى الامريكي، او على المستوى الجمعيه المغربيه للبيع المباشر. الشركه فوغيفر داخله في هذه الفيدراسيون كاملين، وفي المغرب كتعتبر هي الشركه رقم واحد في هذا المجال ديال البيع المباشر او نيفو دي ليفوليسيون ديالها او لي شيفر دافير اللي كتحققهم. دايوغ لو شيفر دافير ديالها في المغرب كيديباسي 24 يعني 240 مليون درهم في العام. وفي المغرب عندها تبارك الله اكثر من 30 الف اونتربرونور اللي هو نشيط اللي خدام في الشركه. صافي ما حنا ماشي بزاف، 30000 ماشي شي عدد اللي هو كبير، يعني تبارك الله كان ان مارشي اللي هو فيه ما يدار في المغرب. حنا تقريبا 40 مليون، 30000 راه سي ريان. دونك انا من نخدموا ان شاء الله مع يعني مازال كان لوبورتونيتي اللي كبيره مع الشركه هذه. الوغ لحد الساعه عرفنا ان شركه فوغيفر او نيفو ديال لي شيفر ديالها عرفت واحد ليفوليسيون او نيفو ديال ليستوريك ديالها، التاريخ ديالها ما تاثرش بديك كريز داخله في فيدراسيون. يعني شركه قويه كاسم وكوجود عالمي وكاكتساح عالمي اذا صح التعبير. دونك هاد الشركه شنو كدير، شنو هما لي برودوي اللي هي متخصصه فيهم؟ فوغيفر ليفين برودكت متخصصه في دي برودوي سيرتو لي برودوي اباز ديال لالوفيرا. لالوفيرا واحد لا بلونط اللي كتسمى امبلونط ميراكولوز، يعني واحد النبته معجزه وامبلون ونبته ميديسينال، يعني نبته طبيه. ملي كنقول امبلونت ميديسينال يعني الناس ديال العلم، الناس ديال البحث العلمي اللي كيديروا دي ريشيرش على دي بلونت صنفوا على انها نبته طبيه. دونك ملي كنقولوا نبته طبيه دونك فيها ديفيرسي ثيرابوتيك، فيها واحد المنافع صحيه يعني علاجيه، ومنافع او ميم طون تجميليه يعني استعمال داخلي وخارجي. دايوغ لا لوفيرا معروفه منذ الاف السنين بهذا لي بيان في ديالها. لا لوفيرا فيها بزاف ديال لي زيسبيس، انواع كثيره بزاف،
والحمد لله اننا في فوغيفر كنستعملوا واحد من اقوى الانواع ديال هاد الشركه هذه. بطبيعه الحال ملي كنجيبوا هاد لالو فيرا باش كنصنعوا منها دي برودوي، فوغيفر كتكلف او كتحكم جميع مراحل الانتاج، يعني من لامبلونطاسيون، من الارض. عندها كتمتلك اكثر من 10,000 هكتار في المكسيك وجمهوريه الدومينيكان وفي اريزونا، كتزرع فيها لالوفيرا. وعندها كذلك معامل اللي كتحول ديك لالوفيرا المنتوج اللي هو مصنع بواحد الشكل اللي هو طبيعي، عنده واحد البراءه ديال الاختراع اللي ديال لا ستابيليزاسيون افوا. بطبيعه الحال ماشي غير كتصنع لنا لو برودوي ولا اي برودوي كما قلت، مي هاد لو برودوي كتسهل على ان يكون عنده دي سيرتيفيكاسيون اي دي لابيل اللي هما ديال الجوده اللي هما معروفين عالميا. وصعيب اي شركه يكون عندها هذا الشيء كامل. ملي كنهضر على شواهد الجوده كنهضر على اكثر من 10 ديال الشواهد الجوده ايزو في 4 ديال لي فيرسيون سيرتيفايد من الكونساي سيونتيفيك انترناسيونال دي سيونس دالوفيرا، المجلس العالمي للعلوم الالوفيرا، كي سيرتيفي ان فوريفر كتستعمل الالوفيرا اللي هي بيور واحد لا كونتيتي اللي هي كبيره بزاف. حلال المركز الاسلامي في كاليفورنيا، هادشي كيهمنا. Le micro, c'est Amine. سي بون سي بون دابا خلينا في لي سيرتيفيكاسيون ياك. Très bien. شكرا. داكو. الوغ كما قلت لي برودوي ديال فوريفر سون دي برودوي، ماشي اي برودوي، ان برودوي اللي هو عنده دي لابيل ودي سيرتيفيكاسيون اللي ما كبارين بزاف. وكنا شونسو، ما كناش شونسو مي الحمد لله غراس دي تشالنج اللي كتوضعوا لنا فوريفر، مشينا وشفنا المعامل ديال هذه الشركه سواء في دالاس ولا في فينيكس. كيبان لكم واحد المجموعه ديال الصور ديال اعضاء الفريق اللي تبارك الله قدروا يعاينوا سيغ بلاص كيفاش كتكون الزراعه، كيفاش كتكون التصنيع دخل المعامل سواء ديال المكملات الغذائيه ولا ديال لالوفيرا. فريمون اوني فيغ انني مع الشركه اللي كتفتح لك الابواب ديالها وتشوف كيفاش كتكون هاد لا برودكسيون ديال لي برودوي ديالها. وهذا الشيء ما كنلقاوش دوطخ برودوي دوطخ مارك. ربما مشيتي غير لك شي ريستورون ما يخليكش تدخل لا كويزين ديالها، مي فريمون شي كتدخل للمعمل شوف كيفاش كتكون لا برودكسيون. بزاف ديال الامور اللي كيكونوا دي سيونتيفيك اللي هما دو رونومي انترناسيونال كي اتيزي ولا كيعطيو الشهاده ديال الشواهد الجوده ديال هذا المنتوج اللي كيسهروا على الجوده ديال المنتوج ديالنا. الوغ شنو هما لي برودوي اللي كتصنعوا لنا فوريفر من هذه النبته ديال لالوفيرا؟ هضرت على انها كتزرع وكتصنع، ولكن شنو كتصنع وشنو هما لي برودوي او شنو هما لي مارشي اللي كتسيب ليهم فوريفر يعني بالبرودوي ديالها؟ لافونتاج عندنا فوريفر عندنا ان برودوي اللي هو فاري اللي هو متنوع وكيتوشي جميع النواحي ديال الحياه ديال اي واحد فينا. ملي كنقولوا جميع نواحي الحياه يعني من الشعر حتى الاسفل ديال الصباح ديال يعني الجسم كامل سواء داخليا او لا خارجيا. يعني كتهتم لو بيانيتر ديالو، لو بيانيتر ديال كل واحد فينا، وكتهتم كذلك بلا بوطي وليجيان ديالنا. هما لي مارشي اللي يعني كتوزع المنتوجات ديال فوريفر اليوم، يعني ديال لي برودوي ديال لو بيانيتر كما قلت، لي برودوي ديال التغذيه. يعني ملي كنقولوا التغذيه اللي كيعطيونا دي زيليمون لي مانيوتريتيف اللي كيحتاجهم اي واحد فينا. لي برودوي كذلك ديال الخليه ديال النحل، التحكم في الوزن. سا مارشي اللي فريمون كيتخسروا فيه فلوس بزاف، وفوريفر عطاتنا دي برودوي دو كاليتي فيه. العنايه بالبشره والعنايه الشخصيه كما قلت، اي حاجه في حياتنا اليوميه سواء داخليا ولا خارجيا، صحتنا الجمال ديالنا، فوريفر عطاتنا في هذه برودوي. البرودوي شنو كياكل او التنوع ديال لي برودوي شنو لافونتاج ديالو؟ لافونتاج ديالو ان اي واحد بغى يكون بارتنير مع هذه الشركه هذه، فوريفر كتوفر له دي برودوي في دي مارشي اللي مختلفين. ماشي تخصص غير مثلا في البرودوي ديال الشعر او غير في البرودوي اللي كيهتموا بالجهاز الهضمي او ديال البشره، مي اي حاجه اي واحد يقدر يكون كليان ديالك. بطبيعه الحال فوريفر شفنا على انها شركه قويه وشركه اللي عالميه كدير ان برودوي اللي وفق معايير الجوده العالميه. دابا غادي نشوفوا كيفاش اي واحد فينا يقدر يكون بارتنير مع الشركه، وشنو هما لي زافونتاج او شنو هما الارباح اللي يقدر يجنيهم هو خدام معها. وغادي ان شاء الله غادي نشوفوا شنو هما لي كونديسيون ديال الخدمه ديالنا. تيقوني وتبعوا معايا مزيان هادشي اللي غادي نشوفوا. راه فريمون اغلبيه ديال هادشي اللي غادي نشرح لكم دابا الناس كنديروه في لا في كوتيديان ديالنا.
وهنا غادي ندوز للنوع الاول ديال المداخيل اللي عندنا مع فوغيفر. وكما قلت كنديرو في لافي كوتيديان ديالنا، الحياه اليوميه. شنو هو هذا النوع الاول ديال الربح؟ ساهل، بيسكو فوغيفر عندها ان برودوي اللي هو دو غروند كاليتي، اللي هو متنوع ورائع وعنده شواهد الجوده. دونك اي واحد كيستحق هذه الجوده. شكون هو؟ اي واحد فينا. ما كاينش شي واحد كيستحق الجوده احسن من اي واحد فينا. دونك شنو كنديرو في لاكتيفيتي فوغيفر باش نربحوا النوع الاول ديال الربح؟ سيكون نتهلاو في راسنا ان برودوي دو كاليتي. ملي كنقول راسنا اني حنا ولونتوراج ديالنا المقربين، الوالدين او الوليدات او من لا بتيت فامي. ملي كنتهلاو في هاد الناس هادو شنو كيوقع؟ كيبان فينا لو شونجمون، كيبان فينا التغيير، كتبان كتزيان، كتضعف، شعرك كيولي مزيان، سنانك كيوليو مزيانين. كاين واحد مجموعه ديال التغييرات خارجيه او حتى على مستوى الانرجي اللي كتولي تبان عندك اوتوماتيكمون. شنو كيولي؟ الناس كيسولوك شنو درتي، او شنو داك البصره ديالك ولات مزيانه، شنو درتي لها؟ شتك ضعفيتي، شنو درتي؟ شتك كنحس بك عندك الطاقه، شنو درتي؟ شنو كنديروا نورمالمون؟ كتقول للناس راني استعملت، ولا كتغوكوموندي لهم داكشي اللي درتي. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه سي كو اي واحد فينا في لونتوراج ديالو دي جون عندهم دي بوزوان، كلشي كيشكي. دا ما يبدا يشكي لك كتبقى تعطيه سوليوشن. الا قال لك عرفتي عندي مشكل الجهاز الهضمي، راه كنتسحر مع الدب، كنوض مع الدب، كتقول لك انا ان برودوي فريمون اللي هو واعر. عرفتي يقول لك راه قهراتني الكرش، يعني كرشي كبيره بغيت نقص، كتقول راه كاين الحل. هذه هي كتسمى لا ريكومونداسيون ولا التوصيه الشفهيه. كما قلت كنديروها افون، يعني كنديروها قبل ملي كنديروها فافور. دابا غادي نبداو نديروها بالفلوس. التوصيه الشفهيه دابا تخيلوا معايا شحال نورمالمون كون كنا كنديروا التوصيه الشفهيه بانو في حياتنا اليوميه بالفلوس. شي واحد كيبغي شي حاجه كتقول له سير، راه قال لك بغيت شي باتيسري، تقول له سير لديك لا باتيسري. ايماجيني كون كنا كناخذوا دي بورسونتاج على هاد لي ريكومونداسيون، كون فريمون حركنا الامور مزيان، حركنا العوالم مزيان. فوغيفر كتولي عندك التوصيه الشفهيه بالمقابل، لحقاش الشركه هي الوحيده اللي كتبيع لي برودوي اترافير الشركاء ديالها اللي اي واحد فينا يقدر يكون منه. هاد لا ريكومونداسيون كتقدر تخليك ان ريفوني اونتر 2000 حتى ل 4000 درهم، يعني واحد المدخول شهري من 2000 حتى ل 4000 درهم. شنو كدير؟ كنصح الناس. والحاجه الثانيه اللي هي زوينه بزاف سي كو انت بديتي في الشركه ديال فوغيفر، تهليتي في راسك وفي عائلتك، نصحتي الناس بالبروغوي، ربحتي 2000 4000 درهم. حنا غادي نزيدوك واحد الحاجه من فوق هادشي. شنو غادي نزيدوك؟ غنزيدوك واحد لا جورني في اي بي. لا جورني في اي بي واحد لا جورني اللي كنتنظمها الشركه ديال فوغيفر، اللي كنظموها حنايا، كنظمها انا الاخت شيماء واحد المجموعه ديال لي ماناجر اللي كاين في هذا الجروب هذا. كننظموها لمن للفريق ديالهم كمكافاه ولا كتحفيز، لانهم حققوا واحد لو بتي شيف دافير، واحد رقم معاملات اللي هو صغير بزاف. اوتوماتيكمون في ديك الرقم المعاملات ربح ديك 2000 حتى 4000 درهم، وفي نفس الوقت يدوز معك واحد لا جورني فان اندروا اللي هو زوين، كاينه امبيونس، كاينه انيماسيون، كاينه فورماسيون، كاين بارطاج، وكاين تميز كذلك. طبيعة الحال اي واحد فينا باش كيبدا في هذا الدومين كيتهلا في راسو وكينصح الناس، يعني كيدير التوصيه الشفهيه، ما غاديش يحصل هذا الشيء كامل غير عنده، غير هو اللي ينصح. طبيعة الحال اي واحد فينا في لونتوراج ديالو دي جون اللي كيقلبوا لهم على ديك المدخول ديك 2000 حتى ل 4000. طبيعة الحال اي واحد فينا عنده في المحيط ديالو. شنو غادي يدير؟ غادي يتقاسم مع ديك الناس في المحيط ديالو هذه الفرصه. شنو غادي يقول لهم؟ يقول لهم شوف راني بديت في هذا واحد لو دومين، تغليت في راسي ولقيت راسي كنربح 2000 4000 درهم في الشهر. انا عارف عندك لو بوزوان، انت كتقلب لهاد الغوفوني سوبليمونتير، دير بحالي. كيفاش ندير؟ دير هادي ودير هادي ودير هادي. اوتوماتيكمون كنلقى راسو انه بدا كيشكل واحد الفريق، نقولوا فيه واحد الفريق مثلا فيه واحد 5 ديال الناس. اوتوماتيكمون كيلقى راسو عنده واحد الغوفوني بين 4000 حتى 7000 درهم. هاد 4000 7000 درهم ماشي لا غير انا شكلتي فريق فيه 5 ديال الناس وليت كتربح 7000 4000 7000 درهم، مي انك خدمت مع ديك 5 ديال الناس كل واحد فيهم يولي يربح 2000 4000 درهم، يعني علمتيهم داكشي اللي تعلمتيه انت في لو برودوي وفي اي حاجه باش يربحوا هما. ملي كيربحوا هما كتربح انت ديك 4000 7000 درهم. انا غادي نزيد لكم واحد الحاجه واحده اخرى، واحد لا سوريز هاد فوق هذا الحديث، فوق هذا لو كاطو هذا ديال 4000 7000 درهم، هو واحد لو فواياج اللي سميناه ماستر مايند. فريمون ان فواياج دو لوكس، هذه اقل ما يمكن ان نقول عنه. ان فواياج دو لوكس ماشي بالمكان، سي فري كنكونوا في دي زوطيل اللي هما مصنفين، ولكن من ناحيه البرنامج ومع من كتكون بالاضافه للماكل والمشرب والانيماسيون ديك لي جو ديك الشيء كامل. مي فريمون كتكون مع دي جون اللي ما كلهم طاقه ايجابيه. شكون اللي كيمشيو لي ليكيب، وهذا لو تشالنج اورغانيزي كذلك من عند
لي ماناجر اللي كاينين في المجموعه هذه كما قلت غير واحد لا سوريز اللي كتزين ديك لو كاطو ديال ديك 4000 7000 درهم هذه زايده كنديروها تقريبا شاك 3 4 موا كنمشيو الاغلبيه لمراكش فريمون كيدوزو واحد 3 جور من اللي ما كيبقاو مكرافيين في لا ميموار. وكذلك هذا اللي انك تمكنتي انك تعاون واحد 5 ديال الناس يربحوا ما بين 4000 حتى ل 7000 درهم، شنو كدير؟ تعاون واحد المجموعه الناس يربحوا بين 2000 حتى ل 4000 درهم، فكذلك كتجيك الامكانيه انك تخدم مع حتى هاد الناس يوليو يربحوا في حالك، ما يبقاوش يربحوا غير ديك 2000 4000 حتى هما يكونوا فريق ويربحوا ما بين 4000 حتى ل 7000 درهم. هذه المرحله غادي نشوفها من بعد ما نسمعوا واحد الشهاده ديال واحد المقاول اللي كنفتخر انه في المجموعه ديالنا. سي فري انا والاخت شيماء كنسكنوا في مدينه قنيطره، باللي لافونتاج ديال هذا البروجي ديالنا انه كيمكنك انك تشكل او تكون المقاوله ديالك ماشي على المستوى المغربي، المستوى المحلي، المستوى الوطني، وكذلك المستوى العالمي. دونك غادي ننتقلوا جميع نربطوا الاتصال مع السي حسن الخناتي العلاوي من مدينه فاس يتقاسم معنا التجربه ديالو في الرتبه ديال الانيماتور. تفضل سي حسن. السلام عليكم سي امين، تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. مرحبا سي حسن. كنشكرك بزاف على هذا العرض الرائع اللي هو الصراحه ديما كنستافدوا منه بالبساطه ديال التوضيح يعني واحد السلاسه في التوضيح. تبارك الله عليك. تبارك الله على الاخت شيماء المناجر الرائعه ديالنا على حسن التسيير ديالها. دونك لي الشرف انني نتقاسم معكم التجربه ديالي المتواضعه مع شركه فوريفر. كيفاش خديت القرار ان باش ندخل في الفوريفر؟ اولا معكم حسن العلوي من مدينه فاس، تاجر لجمله الفواكه لمده 30 سنه. يعني خدام، عندي شغالي، عندي خدمتي، عندي داري الحمد لله، عندي وليداتي، ما خصني حتى شي حاجه. مي واحد النهار يعني جات بالصدفه اتصلت بيا لواحد السيده اللي كنشكرها كنقول الله يرحم والدين، مدام اسيا قرموش، قالت لي ولد اختي علاش اللي ما تدخلش لهذا واحد المجال اللي هو زوين، فيه افاق، فيه دي فواياج، فيه الفلوس بالملايين، فيه. مي انا مشيت لو كوتي ديال السفريات، وهذا هو اللي عجبني. بحكم علاش ما مشيتش للكوتي الاخر؟ لانني ما صدقتوش، بحكم اننا عايشين في واحد المجتمع اللي هو يعني لوتوراج، يعني مجتمع سلبي، يعني ما كنثيقوش بهذه الارباح بهذه السهوله. ولكن الانسان، انا الحمد لله اللي عطيت فرصه راسي انني نفهم هذا المجال، فقلت لي ما لا، علاش شنو غادي نخسر انا؟ غادي ناخذ هذا الباك هذا وغادي ناخذ التجربه، غير ما التجربه نجحت مرحبا، ما نجحتش راني كسبت الصحه ديالي على حسب ما قالت لي المارين ديالي. الحمد لله خديت داك الباك، تناولت داك لي كومبليمون. اول ما درت بقيت كنشوف داك الباك شنو ندير به. انا يعني كنبيع الفواكه بالجمله، لا مجال لا علاقه لي بهذا المجال. مشيت رجعت للماناجر ديالي الرائعه مدام منيا اللي كنشكرها على المواكبه ديالها، فريمون صراحه يعني، ونعم الماناجر. قالت لي سي حسن، قالت لي شوف كونسومي. قلت كيفاش كونسومي؟ انا دخلت باش زعما شنو فين هو البيزنس، فين هو الفلوس، فين هو هذه؟ قلت لها غير كونسومي. قلت لها واخا داكور. شنو الدور ديالها؟ قلت لها في المقاوله. قالت لي لا، غير تقاسم داكشي اللي داك النتائج اللي حصلتي عليها تقاسم معها، كانت خايبه تقاسمها خايبه، كانت زوينه تقاسمها زوينه. وداكشي اللي درت، خديت داك لو كومبليمون، خديت لو بيانيت، عطيت المدام ديالي اللي كانت كتعاني واحد المعاناه من الصحه ديالها على مستوى الجهاز الهضمي، عطيت الوالد ديالي كذلك كان كيعاني من معاناه على البروستات. الحمد لله بانت النتائج فعاله على ارض الواقع. الور هنا كنرد على مدام منى، قلت لها فريمون كاينه النتيجه. قالت لي ولكن النتيجه بارطاجيها مع لونتوراج ديالك، مع لي زامي، مع هذا. بالفعل داكشي اللي درت. تقاسمت التجربه الحمد لله. نفعت الناس كيف ما نفعت الوالد ديالي ووليداتي، نفعت الناس، نفعت اصدقاء اللي هما حتى هما خداو هاد لي برودوي، وحتى هما نفعوهم هاد لي برودوي، وحتى هما من بعد منهم خداو القرار انهم يدخلوا المقاوله، بحكم ان حتى هما اقتنعوا بالبرودوي. الور هنا بدات كتكون لي ديك الخليه ديال تكوين فريق صغير. فالحمد لله تمكنت انني نكون فريق صغير اللي خلاني انني نساعدهم حتى هما كذلك انهم يدخلوا واحد المدخول من 2000 درهم حتى 4000 درهم. ففي ظرف 3 شهور لقيت راسي حتى انايا ترقيت الكراد انيماتور. الوغ قبل ما نطلع للكراد انيماتور، الوغ يعني لا سوريز الاولى اللي عطاتني الشركه، اللي عطاوني لي ماناجر اللي كنشكرهم عليها، هي لا جورني في اي بي. ما نقولكمش كيفاش دازت، يعني فريمون انا سافرت وما خليتش فين مشيت مع وليداتي، ولكن جامي ما حسيت بداك الاحساس اللي
اللي حسيته مع الفريق مع العائله ديالي. تبارك الله. والتمره الثانيه لا سوريز الثانيه هي لي 3 جور اللي دوزنا في مراكش جميع مع القاده. ما نقول لكمش بانه يعني صراحه الله يعني شنو نقول لك، جيت يا بواحد لا سلام. موتيفاسيون، جيت بواحد يعني داك الشيء غريب، داك الشيء غريب ما عمري حسيت به في النظام التقليدي. 30 عام وانا في التجاره ما عمري حسيت بهذا الاحساس هذا. فريمون احساس ما يمكنليش ذاك الا عشتيه. فالحمد لله لقيت راسي كراد انيماتور وانا كنساعد الناس. وهذه النقطه الاساسيه اللي عجبتني في السوسيتي، هي انك كل ما كتساعد الناس كل ما انت وي. كتنجح، كل ما كتساعد الناس. الور تبارك الله شنو عليك. غادي نخسر؟ انا نساعد الناس وانا نساعد انا ان شاء الله الرحمن الرحيم باش نزيد نكون فريق اكبر من ذلك، باش نلتقي لارقى المناصب ان شاء الله، ونكونوا شكرا معكم في لك. فلسطين ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا تبارك لكم الله اللي عليك. عطيتوني الفرصه. راني فرحان كنعبر بالفرحه انا ديالي، فرحان بزاف لان اكثر منك السي حسن. لانني مشارك مع القاده مثل السي امين لويزي ومدام شيماء ومجموعه لي مانجر، انهم كيتصنتوا التجربه ديالي، وانا فخور بكم والله. تبارك الله تبارك الله عليكم. عليك. حتى انا والله العظيم جو سوي فيير دو توا شكرا. بالاكسبيريونس ديالك وبالقناعات اللي ولاو عندك في لاكتيفيتي فور ايفر وبلو برودوي ديالها. وفريمون تبارك الله ميم سي عندك هذا الباركور كامل، فهمتي فور ايفر وفهمتي الابعاد ديالها وعشتي التجربه. سي فري في لو تيموناج ديالك اكدتي واحد النقط كامل اللي قلت اللي هي لا باز ديال الميسي ديالنا. تهلا في راسك في الانتوراج ديالك ونصح الناس بلو برودوي. كيكون عندك دي كان كتكون عندك كذلك كما قلتي لا سوريز ولا لي كادو اللي اورغانيزي دي بونيس اللي ما اديسيونيل اللي اورغانيزي باغ لي ماناجر ولا اللي كيعطيوهم لي ماناجر. وقلتي واحد النقطه اخيره في الاخر هي اللي غادي ننتقلوا بها للديابو سويفون. قلتي انك مستعد انك تاثر ناس وحدين اخرين وتعاون ناس وحدين اخرين باش هما يكونوا ناجحين اوتوماتيكمون. الا درتي هذه المساله هذه يعني تعاون الناس ما يوليو غير واحد 5 10 ديال الناس في المجموعه ديك يوليو يربحوا ما بين 4000 حتى ل 7000 درهم، اوتوماتيكمون تقدر تولي في لو غراد اللي هو سويفون ديال الماناجر. وهنا ديال اللي كتجي ديال تشكيل واحد الفريق اللي هو ساهل. وبالتالي ما كنهضروش على المداخل من 2000 3000 ولا 7000 درهم، ملي كنهضروا على مداخل كديباسي 10000 درهم وتقدر توصل حتى 15 او لا 20000 درهم. بطبيعه الحال كتجي منين كتحقق واحد لو شيفر دافير يعني واحد رقم معاملات اللي كيكون مع الفريق. البرانسيب اللي كنانسيستي عليه اللي كنسطر عليه في هذه لا بريزونطاسيون بغيكم تفهموا مزيان سيكو في الدومين ديالنا من بين اقوى النقاط اللي فيه سيكو باش تربح خصك تخدم مع المجموعه ديالك كيكونوا رابحين. ما يمكنش تربح حنا نسون با في ان سيستيم اللي هو تراديسيونيل يعني في ميليتير ولا في اداره كتولي واحد لوغراد كتولي تخلص شي حاجه فيكس. مي ديما باش تربح كتخدم مع ليكيب ديالك كيكونوا ناجحين. يعني البرانسيب ديال غانيون غانيون وهذا هو اللي كيميز الميتي ديال والشركات اللي كيكونوا في المجال ديال التسويق العلاقاتي واللي عندهم كذلك وجود قانوني. بطبيعه الحال ملي كنهضر للكراد ديال الماناجر ما يفوتنيش انني ندوز لا بارول كما قلت ماشي غير على المستوى المحلي قنيطره ولا الرباط ولا فاس، ما غادي ننتقلوا جميع ماشي غير المغرب غننتقلوا لاوروبا القاره العجوز وغادي ندوزوا بالضبط لالمانيا. عند واحد المقاول رائع اللي جو فيير انه في الجروب ديالنا السي عبد الرزاق السلمي يتقاسم معنا الباركور ديالو كيفاش تقدر انه يحقق واحد النجاحات مع المقاوله العملاقه. سي عبد الرزاق. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. شكرا لك على هذا التقديم الرائع سي امين، وكذلك شكرا للمدموزيل شيماء على هذا التسيير المحكم. الحضور الكريم تنقول لكم رمضان مبارك سعيد، وانا جد سعيد انني نتقاسم معكم يعني التجربه ديالي. معكم السلمي عبد الرزاق 45 سنه من مدينه الرباط، سنه ثانيه كليه ديال الحقوق. كنت عايش حاليا بالمانيا، قبل كنت عايش في اليونان لمده ديال 15 سنه. اخر عمل كنت كنقوم به هو كنت موظف في سفاره المغرب باتينا. بحال جميع الموظفين اللي سالاريي غادي نقول لكم عشت واحد المجموعه ديال الاكراهات. اول حاجه يعني هذه الاكراهات هي اللي خلاتني انني نغير من طريقه التفكير ديالي اولا من طريقه الحياه ديالي. كيتزاد عندي الولد ديالي في واحد اللحظه، المدام كتحبس من الخدمه كنبقى خدام غير انا بوحديتي، عندي ان صالير واحد. كنضطر انني باش نعيش ونكون غاديين مزيان كنولي كنخدم بسوايع اضافيه، كنولي كنخدم مثلا السبت والحد باش انا كنولي يلاه تنتكافاو مع الضروريات. دونك عارفين لو صالير هو يعني الانسان عايش بصالير ما كيكونش كافي بزاف. من عارفين عاوتاني كذلك يعني السيدات هذه مثلا ملي كيتزاد الولد هكذايا دونك اي وحده كتزاد
كتقدر السيده كتولي كتزاد في الوزن، فالزوجه ديالي كانت تزاد بزاف في الوزن، وكنا تنقلبوا على شي طريقه اللي يمكن لنا ان كذلك يعني تنقص من الوزن ديالها ولا ترجع للحاله الطبيعيه. فجربنا بزاف ديال الخلطات، بزاف ديال لي برودوي، فحتى شي حاجه ما عطات واحد النتائج اللي هي يعني مزيانه. من طبيعه الحال كتعرفوا ان يعني الدومين ديال الصلاغيه بالنسبه ليا ولا بالنسبه للناس كاملين، يعني كتشوف كتكون انت خدام كتكون غادي مزيان، فكيوقع اي مشكل كيوقع لك مثلا في حياتك، كتجيك شي حاجه يعني اناتوندو ما كتكونش متوقعها، فكتبرز لك كاع الحسابات ديالك. واحد اللحظه كنت انايا مثلا في واحد العطله من يعني مباشره ملي رجعت، كنتلقى واحد الخبر ديال الوفاه ديال الاخ ديالي. في ديك اللحظه ما كنلقى راسي انني الفلوس اللي كانت عندي كلها صرفتها في العطله ديالي، ومن بعد ما لقيتش باش انني نصرف. دونك هنا لقيت راسي واقع في واحد المشكل، وهذه اللحظه من هذه اللحظه دي بديت تنقول بانني ضروري خصني نلقى شي حاجه اللي غادي نقدر انني يعني هذا الدومين هذا ديال لو سالير يعني ماشي هو يعني الدومين اللي خلاني انني نعيش بواحد الطريقه مزيانه لا انا ولا الاسره ديالي. دونك خصني نقلب على شي حاجه اللي تكون مزيان. من طبيعه الحال جيت لالمانيا، كنقولوا ربما تكون الامور مختلفه، فاذا بي كنطيح في واحد الرباعيه تنسميها ماشي رباعيه الخيام وانما رباعيه ديال لو سالير، هي ان يا اما كتلقى بروبليم مع لو باترون، يا اما بروبليم مع لي كوليغ، يا اما بروبليم مع ديال الوقت، يا اما بروبليم ديال لو سالير. دونك هنايا في هذه الاثناء هذه تنتعرف على الشركه ديال فوريفا عن طريق واحد الصديق ديالي اللي تنقول لي الله يجازيك بخير بزاف انك يعني وريتيني هذه لوبورتونيتي. غادي نقول لك في البروميير يعني البروميير با ديالي هكذا ما كنتش طايق لا في لي برودوي لا في البروجي، لان كتبان لي هضره كثيره هضره كبيره، ولكن تنقول واش داك الشيء زعما كاين واش فري ولا ماشي فري. دونك هنايا اول حاجه قلت للزوجه ديالي عطينا راسنا واحد الفرصه، جربنا لي برودوي خصوصا جربنا الديتوكس، يعني جربنا المره الاولى لقينا واحد النتائج زوينه بزاف، يعني تغيير جذري على يعني في الزوجه ديالي. قلنا ربما ان التجربه الاولى زدنا جربنا المره الثانيه المره الثالثه الرابعه الخامسه، فالحمد لله لقينا واحد التجارب، وهذه التجارب لقينا واحد النتائج زوينه بزاف. هذا الشيء اللي عطاني زاد عطاني واحد الثقه. وكما قال سي امين هاد التجربه ديالي مع لي برودوي واللي تنتقاسمها واللي تنشاركها مع ناس واحد اخرين، هذاك لو غوتور ديال هذوك الناس مثلا داك النتائج ديالهم تنسمع الله يرحم الوالدين شكرا هذاك يعني هاد لي برودوي، فتزاد الثقه ديالي في هذا البرودوي اللي في البرودوي، ومن بعد زادت الثقه ديالي حتى في البروجي اللي وليت تنتقاسموا مع مجموعه ديال الناس اللي الحمد لله شكلنا يعني شكلنا واحد الفريق اللي ولينا غاديين خدامين بشويه الحاجه اللي زوينه بزاف كما شار السي امين، وهي اللي كتميز هذا العمل ديالنا وهي غانيون كتعاون الفريق ديالك انه يكون ناجح اوتوماتيكمون حتى انت كتكون ناجح. الحمد لله شكلت واحد الفريق في المغرب وخارج المغرب، واستطعت هكذايا يعني ندير هذا لو غراد ديال الماناجر اللي كيتكلم عليه السي امين في لا بريزونطاسيون. من طبيعه الحال غادي يقولوا بزاف ديال الناس ربما انت يعني حققتي هذا الكراد ديال المانجر، ربما انت كاين في المانيا، ربما حنا في المغرب ماشي كذا، يعني ماشي بحال الحال. غادي نقول لكم يعني منطقيا غادي تكون هذا الكلام صحيح، ولكن يعني غنقول لكم ماشي صحيح في ارض الواقع. كانت الامور ماشي كانت سهله، يعني الانسان انه تكون متواجد في واحد الارض اللي ما كتميتريزيش اللغه ديالها، ما عندكش يعني لا كولتور ديالها باقا جديده، تكون في واحد الارض اللي لي زابلاين ديالك بعاد عليك، كاين واحد في كندا واحد في المغرب. ومن هنا كنقول لهم شكرا على المتابعه ديالهم الصبر ديالهم علينا، لان عاونونا باش اننا يعني بالتكوينات بالسؤال ديالهم ما خلاوناش يعني، بس صراحه ما كانش كيخلوني حتى يعني حتى دابا ما كيخلوكش انك تكون بوحديتك، بالعكس كيبقاو متابعينك هكذا بالتكوينات. وهنايا تنقول بان الحمد لله الافاق ديالنا مع هذا يعني من بعد هذا المناجر ماشي محدوده، يعني ماشي حتى دابا صافي راه المناجر سالينا، انما مازال كاين واحد الافاق كبيره، مازال كاينين واحد هنا عاد بدينا كما تنقول يلاه حطينا الساروت دابا في الباب، يلاه عاد حلينا الباب ديال النجاح ان شاء الله باش اننا نكونوا غاديين، ولما لا حتى حنا نكونوا كذلك من بين الناس اللي غادي يهزوا الرايه ديال المغرب كذلك في المحافل الدوليه، لما لا، يعني حتى حنا كل شيء يعني كل شيء متاح للجميع. اخر كلمه اللي غادي نقول انا كنسميها يعني الكلوب ديال 40 دائما تنقولها وغنبقى دائما تنقولها. اول ما فكرت انني نكون يعني في هذا لوبورتيني ولا اننا نقلب على هذا لوبورتيني، لقيت راسي انني في كاع يعني في المغرب وخارج المغرب كان يعني كندير واحد العمل، كنخدم 80 يعني تقريبا 40 ساعه يعني في الاسبوع، كنخدم يعني تقريبا تخدم 40 عام في العمر ديالك باش يجيك واحد يعني واحد 40% من لو سالير في الاخر اللي غادي تشدو في التقاعد. الا خرجتي بالتقاعد وكنتي زعما بالصحه ديالك وكنتي بخير وعلى خير. دونك انا ما كنتش يعني من بين الناس اللي ما باغيش نتسنى التقاعد ديالي،
انما بغيت ندير التقاعد ديالي حاليا مع هذه تبارك الله عليك السي بالضبط. دونك هذه هي التجربه ديالي، ونتمنى انها تكون يعني فاتت السي امين. تبارك الله عليكم. الميساج وصل. تبارك الله عليك السي عبد الرزاق، ومشكور على التقاسم ديالك. كمعلومات السي عبد الرزاق من بين الاشخاص اللي يقدروا يحققوا هذا الكراد ديال المانجر في هذه لابيريود ديال الكوفيد. تبارك الله يقدر انه يحقق تميز ويبني واحد ليستواغ ديال النجاح ديالو. وكما قال السي عبد الرزاق النجاح ماشي والو كراد مانجر، ماشي انك تشكل بعض يعني بعض الاعضاء في الفريق وكتعاونهم يولي يربحوا واحد شويه، ولكن الجميل في هذا الدومين واللي كيقدر يكون اوبجيكتيف بحال عند السي عبد الرزاق هو انك تعاون هاد الناس اللي معك في ليكيب، ماشي غير يربحوا 2000 4000 7000 درهم، مي يتعاونوا نتوما يوليو يربحوا واحد 10000 15000 درهم. وهنا كنهضروا على انك تشكل واحد الفريق اللي هو كبير، يعني الفريق اللي هو اكبر، وبالتالي كنهضروا على مداخيل اللي كديباسي 25000 درهم وتقدر توصل حتى ديباسي حتى يعني ديباسي 20 مليون في الشهر. سي نورمال ان يكون عندك هذا الريفوني، حيت كنقولوا 25 ولا 20 ولا 10 مليون في الشهر كتبان ما ساهلاش. واش كنبيع دونتيفريس، غنبيع ان برودوي اللي كينقص الوزن يولي عندها الريفوني. الماركتينغ ريلاسيونيل راه فهمنا بشويه لي زافونتاج ديالو، انه كيمكن لك تدوبل الوقت ديال الخدمه ديالك ولا الشيفر دافير ديالك وانت كتعاون واحد المجموعه ديال الاشخاص. هذه الخطوه اللي جايه ان شاء الله لسي عبد الرزاق، نتمنى له التوفيق. هو السي حسن الخناتي من فاس، انهم يوليو دي ماناجر ليدر او اللي يعاونوا دي جون في ليكيب ديالهم تما يوليو دي ماناجر. وعلاش لا يخدموا على لي تشالنج اللي كتعطيهم فوغيدر، وكتعطيهم ماشي غير السي حسن والسي عبد الرزاق، مي كتعطيهم اي واحد بدا في لاكتيفيتي فوغيدر عنده الامكانيه يخدم على دي تشالنج ديال فوغيدر. لي تشالنج كاين واحد 3 ديال لي تشالنج. لو تشالنج الاول سميتو فوغيفر تو درايف ولا مخطط تمويل السياره، واحد كتحقق واحد العدد واحد الشيفر دافير واحد 3 شهور متابعه كتربح من 400 حتى ل 800 اورو. بعد مجموعه ديال الاشخاص كيبان لكم في الصور من المجموعه ديالنا تبارك الله تما يقدروا يحققوا هذا التشالنج ويشراو دي فواتور ديالهم. هي ماشي بالضروره تشري طوموبيل، مي اغلبيه كيتوجه انه يبدل الطوموبيل ديالو ولا يشري طوموبيل المعدن ولا شي حاجه. سي ابراهيم السهيلي تبارك الله من الرشيديه، سي عبد الهادي مغربي من قنيطره، سي حسن ابو الوفاء من بنت قنيطره كذلك، انا والزوجه ديالي من قنيطره، سيونس كتيب المعرفه ديال 9 سنين في الدومين تبارك الله تقدر يحقق واحد لي نيفو تاهو ب3 وسلم من واحد المجموعه ديال لي فواتور. المشرفه على العرض الاخت شيماء تبارك الله حتى هي حققات هذا لو تشالنج وشرات لا فواتور ديالها. السي حسن دادن ومدام نجمه اللي كيبان لكم في الصوره الفوق، هادو هما الاشخاص اللي عطاوني لوبورتونيتي، عطاونا هذه الفرصه هذه. فريمون كنشكرهم وغادي نبقى نشكرهم ديما لحقاش كانوا سبب باذن الله ان تبدلات حياتي. السي سعيد ومدام سعاد اللي كيبان لكم في اسفل الصوره، حتى هما تبارك الله كنفتخر بالوجود ديالهم في المجموعه ديالنا، حتى هما كذلك يقدروا يحققوا هذا لو تشالنج ديال فوغيفر تو درايف. بطبيعه الحال كاين دوطخ تشالنج. لو تشالنج ديال السويفو اللي غادي نهضر عليه دابا هو ديال دي فواياج او نيفو انترناسيونال. كاين جوج ديال لي فواياج على المستوى العالمي كيكونوا في العام، واحد في لو موا 4 او لو موا 5، واحد كيكون في لو موا بين لو موا 9 و لو موا 10. الوغ الشروط ديالهم ساطين، نعاون الناس اللي معاك في المجموعه يكونوا ناجحين اوتوماتيكمون كتحقق ان شي دافير وكتربح واحد السفريه واحد الوجهه اللي هي عالميه كما كيبان لكم دابا في واحد المقتطفات من اخر السفريات اللي كانوا في السنتين الاخيرتين في القارات او في بعض ديال القارات في اسيا وفي اوروبا وفي امريكا. وكان المنتظر اننا نكونوا في اسيا يعني في في استراليا، ولكن ما كتبش نظرا لظروف كوفيد. ان شاء الله غادي نكونوا في بروشان فواياج. صور معبره كلها ابتسامه، كل شيء في الصور كلهم فيه ابتسامات كلها فرحه. بحال ما كيكونش غير سفريه مدفوعه التكاليف الكامل، ما كيكون امبيونس، كيكون استفاده، كتكون فورماسيون، كيكون واحد المجموعه ديال الامور. الصوره اللي في الوسط مع المؤسس ديال شركه فوغيفر في الولايات المتحده الامريكيه بالضبط في 2018. تقاسم الارباح السنويه هو واحد التشالنج كذلك كتعطيه فوغيفر، سيكو تحقق واحد لي كونديسيون من الاول العام حتى الاخر ديالو. لي كونديسيون ديال التشالنج سبحان الله كيتشابهوا عندنا. خدم مع الناس في المجموعه ديالك، كان اللي تعاوني يربح 2000 درهم، كان اللي تعاوني يربح 7000، كان اللي تعاوني يربح 10000، كان اللي تعاوني يشري طوموبيل ديالو. اوتوماتيكمون انت كتحقق ان شي وحده فيها اللي هو مهم. كيمكنك انك تربح ان شيك اللي كيبدا من 3000 دولار يقدر يوصل حتى للمليار سنتيم. في المغرب لي شيك الحمد لله وصلوا حتى ل 100 مليون سنتيم، وصلوا حتى ل 130 مليون سنتيم. وهادو بعض النماذج ديال لي شيك اللي كاين في المجموعه ديالنا. سي عبد الهادي مغربي ان شيك ديباسي 6 ديال المليون. سيونس تبارك الله قدر يحقق 2 شيك في سنواتين متتاليتين، ولي شيك فيهم لو مونطون كي ديباسي 1 مليون سنتيم. الباران ديالي تبارك الله ان شيك
كيديباسي 47 مليون سنتيم، ماشي غير الشيك الاول، مي تقريبا تبارك الله واحد 9 ديال الشيكات متابعين. الشهر هذا غادي نخليه حتى الاخر ونهضروا على لي زافونتاج ديال هذا لو بروجي ديالنا، بالاضافه لهادشي كامل. سي فري مميزات العمل ديالنا ما نهضروش على الارباح، لقاش الارباح هضرنا على اليوم، مي نهضروا على واحد لي زافونتاج وحدين اخرين اللي هما اللي كيهموا اي واحد فينا، هما اللي يقدروا يحفزوا على انه يبدا في هذا الدومين ديالو. اول حاجه هو الاعتراف والتقدير، يعني الاعتراف والتقدير يعني ريكونيسونس، يعني باش كدير اي مجهود كيكون الاستماع عليك، كيكون تصفيق ليك، كيكون كدوز في دي زيفينمون اللي ما كبارين بزاف. لافونتاج الثاني اللي هو زوين بزاف كذلك هو المرونه ديال العمل، يعني الدومين ديالنا مرن. شنو هي الميزه ديال المرونه؟ سي كو انك تقدر دير اون باراليل مع داكشي اللي كديرو دابا. كنتي ربات بيت تقدر ديري مع الخدمه ديالك مع الاشغال ديالك ديال الوليدات والعائله. كنتي موظف او صاحب مشروع كما شفنا في التجارب، فكذلك نقدروا نديروا الدومين بالموازاه، يعني كنعطيو الوقت اللي حنا بغينا، كان فليكسيبل، ماشي بالضروره خصك كتبوانتي من 8 حتى 12 ولا شي توقيت بحال هكا. طيب الحال باش كتبدا كيكون واحد المواكبه عن بعد ومواكبه كذلك عن قرب، سيرتو عن بعد اللي هي مهمه بزاف. وبهذا الغرض وفرنا واحد المجموعه ديال الادوات الرقميه اللي وتكوينات اللي هي مجانيه، والعروض بحال العرض ديال اليوم. ومن غير هذا العرض اليوم كيكونوا مجموعه ديال التكوينات، مجموعه ديال اللقاءات وغاديين اخرين. طبيعي الحال باش كتبدا في الدومين ديالنا ماشي مطالب انك تكون كتفهم في هذا الدومين، ماشي مطالب تكون كتفهم البيع والشراء ولا كتفهم التجميل ولا اي حاجه، ما مطالب تفهم حتى شي حاجه. شنو مطالب؟ يكون عندك اداه ويكون راسك غير كما غادي نشوفوا، حقاش الدومين ديالنا ديجا كاين، ديجا السكه ديالو كاينه، انت غير كتحط يعني البلان ديالك ديال العمل ديالك ولا ديال الخدمه ديالك ديال لونغاجمون ديالك في لي غي وكيجيب لك التيسير. عوامل النجاح او الامور اللي يقدروا يخليوك انك تنجح هو انك تخدم بجديه، مساله باينه، يعني ماشي تخدم الكانه ديالك فوق ما بغيتي. بديتي ما بديتيش باش تجرب، مي بدي خذ الامور بجديه بحال كدير في خدمتك التقليديه، وتكون مركز بطبيعه الحال. وهاد ليليمون ديال التركيز والاصرار هما سون دي زاليمون اللي مهمين بزاف، سيرتو في البدايات، سيرتو العام الاول. نقول البدايه هو العام الاول، لحقاش في العام الاول باش كتبدا تقدر كيكون الدماغ ديالك باقي في صراع معك، الدماغ ديالك كيبقى يعكزك، كيقول لك لا بلاتي لا جلس، حيت الدماغ ديالنا كيجون اغلبيه هو اول عدو ديالنا هو الدماغ ديالنا، كيجون لك المنطقه الراحه. ما عندك ما دير باش يخليك لا بلاش تدخل في الزوم، علاش تحضر في هاد لا فورماسيون بلاش، حقاش الدومين ديالنا فيه واحد المبدا اللي كيتسمى الحريه. والحريه كاين اللي كيعرف قيمتها وكيخدمها للصالح ديالو، وكاين اللي كيسمى الحريه كيبقى كيسلط اون فان كونت غير راسو، كيسلط لي زوبجيكتيف ديالو انه ما كيحققهمش اون فان كونت. بطبيعه الحال تكون قابليه التعلم يعني لا الصغير، بحال اي دومين جديد على اي واحد فينا. خصنا نتعلموا القواعد ديالو باش نكونوا ناجحين. كاين عندنا واحد 3 ديال الامور اللي نقدر نديروهم من بعد هاد لا بريزونطاسيون اللي جيسبر بيان انها تكون واضحه ووصلت لو ميساج. سي كو اننا نلتحقوا بالجروب ديالنا. الجروب ديالنا الحمد لله باغمي لي ميور جروب ديال فوغيفر اللي كاينين في المغرب، باش بالجوده ديال لي فورماسيون ديالو، بالجوده ديال لي ماناجر، والجوده ديال التكوينات والمواكبه اللي كنوفرها للمجموعه ديالنا. بطبيعه الحال التجربه ديال المنتوج هذه اول خطوه. بطبيعه الحال نلتحقتي بالجروب، جرب كيلكو برودوي باش فريمون دير ليستوار ديالك، يعني التجربه ديالك الشخصيه مع المنتوج، واللي بها غادي تكون اساس ديال الانطلاقه من بعد ما كتوضع واحد الخطه ديال العمل مع السيد اللي عطاك هذا لو بروجي او لو ماناجر اللي هو مباشر. بطبيعه الحال وصلت لا فان ديال لا بريزونطاسيون، مي قبل ما نختم ضروري ما ندوز لا بارول لواحد السيده اللي شفناها في الاول اللي دارت لي التقديم. انا نرجع لها التقديم وغادي تعطينا كذلك تقاسم معنا ليستوار ديالها، ومن موراها الكلمه ديال الختم اللي هي الاخت شيماء الزمهري اللي كنعرفها دابا تقريبا 8 سنوات. في ال8 سنوات كنت شاهد على النجاحات ديالها وعلى الانجازات ديالها وعلى التحول ديالها، سواء من ناحيه سيرتو من طريقه ديال التفكير ديالها، من واحد الشابه كانت بعيده على هذا المجال لواحد المقاوله اللي ونموذج يعني يضرب بها المثل في المغرب. شيماء لك الكلمه. وي سي امين، صافي قلتي الشهاده ديالي ما ديما نقول ما خليتي ليا ما نقول. تبارك الله عليك، فريمون كان عارض زوين بزاف، وصراحه انا كنت من بين الناس اللي كونسونطري يعني من البدايه حتى النهايه،
والحمد لله كما قلتي التجربه ديال 8 ومع ذلك مازال فريمون والله فريمون كانت موتيفا باي عرض الحمد لله كيكون من القاده ديالنا. دونك تنتمطلو كانني اول مره كنحضر. دونك حتى انا بدوري بيان سور غنكون سعيده انني غنقتسم معكم التجربه ديالي بيان سور المتواضعه، لانني حتى انا بديت كما قال سي امين، فانا يعني كنت لا علاقه بهذا الميدان هذا. دونك جي ان ديبلوم ديال ديفلوبمون انفورماتيك، تكنيسيان سبيسياليزي اون ديفلوبمون انفورماتيك. دوزت بزاف ديال لي ستاج، اشتغلت بزاف ديال القطاعات. اخر قطاع كان القطاع العام بيان سور في المجال ديال ديفلوبمون انفورماتيك. دونك بالنسبه لي هذا الدومين هذا كان بعيد عليا كل البعد. كيفاش بيان سور كيفاش انتريسيت، فانا اليوم ما غنهضر لكمش على النجاحات ديالي ولا شنو درت، لان هادشي كامل راكم شفتوه في العرض وشفتوه مع سي امين. بيان سور كان كيذكر اسمي في اي الحمد لله في اي تشالنج ولا في اي تحفيز كان كيدوز. فاليوم بغيت نقول لكم كيفاش بديت، لان مجموعه من الاخوان اللي معنا هنا كيقولوا شنو دابا، شنو الدوره ديالي انا في هاد الاكتيفيتي، شنو غادي ندير، كيفاش يمكن لي انني نشتغل حتى انا باش نكون بين هاد الناس هادو. طريقه سهله جدا. فانا الحمد لله اول ما بديت باستهلاك المنتوج. كانت الام ديالي عندها مشاكل صحيه، ماشي غير الام ديالي، كانت العائله ديالي تقريبا كلها، لان في اي دار مغربيه كتدخل حاليا كتلقى مجموعه من المشاكل. فبيان سور الحمد لله استعملنا المنتوج، بانت نتائج زوينه، خلتنا تقنا في لو برودوي. وهنا بدات لا ريكومونداسيون. اي شخص في العائله ديالي كنت كنشوفه عنده مشاكل او ربما هو كان كيشوف الفرق فينا، دونك كان السؤال اشنو درتو. هنا كان جاء الدور ديال لو باران ديالي. وما تفوتنيش مناسبه اني نشكرو اللي هو سيونس كتيب لو باران، وفريمون ليا الشرف انه المحتضن ديالي الحمد لله. دونك كان معايا وساعدني من البدايه، مع انني كما قلت لا علاقه بهذا الدومين. دونك لقيته في جنبي. الحمد لله اي شخص كان كيبان لي عنده تساؤل او بغى يتعرف اكثر على المنتوج او المشروع كنت كندوزو له. دونك هذه الحاجه الوحيده اللي كنت كنديرها، والحمد لله كنت ديما كنلقاه في جنبي. بيان سور هنا بديت كندير لا ريكومونداسيون، فبالتالي بديت كندخل واحد المدخول اضافي ما بين 2000 3000 4000، حاجه اللي خلاتني زدت انتريسيت اكثر وكنقول بوركوا با. دونك من بعد الشخص اللي كان يعني كومبليتمون كونتر هذا لو بروجي هذا. علاش؟ لان كنت كنقول ما عنديش علاقه بالصحه، ما عنديش علاقه بالكوميرس، ما كنعرفش نبيع، ما كنعرفش الناس. دونك كنت حدوديه بزاف في علاقاتي كيفاش يمكن لي ننجح في هذا الدومين. دونك الطريقه باش بديت الحمد لله واللي ساعدوني فيها هي اللي خلاتني دابا 8 طون وانا في هذه الاكتيفيتي، وهي اللي خلاتني قبضت فيها مزيان. لان الدور ديالنا هو ماشي فقط هو انك تنتفع بوحدك، لا تنفع وتنتفع وتنفع كذلك. فالحمد لله كانوا بزاف ديال الناس في لونتوراج ديالي اللي حتى هما محتاجين واحد 1000 2000 3000 4000. فاذا بيا شنو كندير في عوض ما بديت كنبارطاجي غير المنتوج، وليت كنبارطاجي حتى لو بروجي مع لونتوراج ديالي. وبهذه الطريقه بديت كنكون فريق صغير، شويه فريق كبير، شويه الحمد لله درت لو غراد ماناجر. لو غراد ماناجر كما تكلموا عليه الاخوان سي الحمد لله ليكيفالون ديال 20000 25000 درهم بار مو. دونك هنا فريمون عرفت راسي بانني راني في واحد يعني في واحد المكان اللي هو صحيح، وبالتالي ما بقيت كندير حتى شي حاجه اخرى من غير هذا الدومين هذا. دونك سي بون، حبست من الخدمه ويعني تكونسونطريت مزيان مع لو ترافاي، وقلت بوكو نزيد نعطيه اكثر ديال الوقت. في عوض ما كنت كنعطي ساعه ساعتين ثلاثه في النهار، فقلت علاش لا نعطيه وقتي كامل ونزيد نضاف المداخيل ديالي. والحمد لله كل ما كنت كنساعد الناس كل ما كانوا كيساعدوني كذلك لي زابلاين ديالي، ومنهم سي امين كما قلت حتى هو كان عنده فضل الحمد لله في هذا يعني في النجاح ديالي. ولقيت راسي حتى انا كنعاون الناس. وبيان سور هنا بداو لي غراد، بداو لي تشالنج كيجيو. دونك ركزوا معايا، فكل ما ساعدتي اكبر عدد ممكن من الناس كل ما كنتي راسك حتى انت واحد الشخص اللي هو ناجح في هذا الدومين هذا. دونك ثلاثه الحوايج: نستهلك المنتوج، نبارطاجي لو برودوي مع الناس القرابين ليا، ونبارطاجي حتى لو بروجي. دونك هذه الطريقه اللي بديت بها، والحمد لله لقيت راسي دابا 8 سنين في هذه لاكتيفيتي. واللهم لك الحمد، حققت بزاف ديال الحوايج في ظرف تقريبا 5 لقيت راسي درت لا فواتور ديالي، لقيت راسي درت دي فواياج او نيفو انترناسيونال، لقيت راسي الحمد لله ساعدت ناس انهم يوليو حتى هما قاده دي ماناجر. تبارك الله عندي 4 ديال القاده في الفريق ديالي وانا فخوره بهم. منهم ربة بيت، منهم شخص اللي كان كوميرسيال، منهم شخص اللي كان في الامارات كذلك.
تلاقينا في المعرض الامارات دونك غير في الشاط. دونك هنا بقيت كنشوف راسي كيفاش الحمد لله طورت راسي، وكيفاش بديت كنشتغل، وكيفاش بديت كنكتسب مهارات. هذه هي القضيه اللي قالت سي امين. دونك تكون كوتشابل، غير تصغر راسك ولو ان ما يكونش عندك علاقه بالدومين. الحاجه الوحيده اللي تكون عندك هو انك تصغر راسك، ويكون عندك ان اوبجيكتيف واضح في هذا الدومين، وبيان سور معك ناس اللي غادي يساعدوك، واكيد انت غادي تكون انسان اللي هو ناجح في هذا الدومين هذا. دونك مرحبا بكم. فكانت معكم شيماء الزمهري، سي أمين لويزي، سي عبد الرزاق السالمي من ألمانيا، كذلك سي حسن العلو من فاس. دونك مختلف المدن ومختلف الدول مجموعة اليوم هنايا. فمرحبا بكم من أي مدينة كنتو، من أي بلاصة كنتو. يكفي فقط أن إلا عندكم أسئلة ولا عندكم يعني أي حاجة بغيتو تزيدوا تفسروا عليها، أكيد تسولوا الناس اللي عرضوكم فغادي يفيدوكم أكثر. تبارك الله عليكم. كنضرب لكم إن شاء الله موعد آخر اللي غيكون عندنا يوم الاثنين، بيان سور نهار الاثنين ان شاء الله غنتكلموا على بعض المنتوجات اللي عندنا فوغيور. دونك اللي بغى يتعرف عليها اكثر يتواصل مع الشخص اللي عرضه باش يصيفط له الرابط ديال الحصه ديال اليوم الاثنين. تبارك الله عليكم، تصبحوا على خير وواشر مبروكه.